السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحه؟ مهم، جيت اليوم فيديو جديد بنشارك معكم حلوة الكوكو جلجلان، عفوا، كاوكاو جلجلان. هنا راه عندي نص مارغرين، هي بغيتي ديروا غير نص ديال المارغرين غديروا كاس ديال الجلجلان وكاس ديال الكاوكاو. انا هنايا ضفت نص ديال الزبدة ديال البواطه، واخا باقا عندي هاد المارغرينه. المهم، ضفت غير نص هنا ديال البواطه وهذه، وغندير كاس ونص ديال السنيده. الحلاوة على حساب الذوق، غديروا نتوما جوج، ولكن انا حساب الذوق غندير غير كاس ونص. انايا بغيت نضيف المقادير وكلشي معكم في مره. المهم، واخا كانت غير على برا، راه مع هاد البرد قاصحه. المهم، قناتي وقناتكم شيوات امة اياد. كنتمنى من الله يشافي كل مريض يا ربي. شكرا كاع البنات اللي كيدعموني من الاول، وشكرا حتى الجدادات داخل المغرب وخارج المغرب. قلنا بغينا ندير واحد الحلوه، علاش ما نشاركش مع خوتي؟ ما كلشي تبارك الله كي عارفين الحلوات، غير كنشاركو مع اللي كي مبتدئات وصافي. المهم، الزبدة غنحاول المهم مزيان ما يبقاوش فيه حتى حاجه، ما تبقى فيها ديك الحبيبات. ونرجع معاكم، نضيف واحد الفانيليا. الزبدة مزيان نعرفوها مزيان باش ما تبقاش فيها حتى شي حبيبات بحال هادو، باش مع دابا البرد هذيك راه واخا كانت خارج الثلاجة مارغرين قاصحه. ثاني هنا غنضيف كاس ونص ديال الزيت. نتوما الا بغيتو ديروا غير كاس غتضيفوا كاس ديال الزيت ونص كاس، نص عفوا، ديال المارغرين وكاس ديال السنيده وكاس ديال الجلجلان مطحون وكاس ديال الكاوكاو. انا لا ضفت هنايا كاس ونص سنيده، غنضيف كاس ونص ديال الزيت. نشوف كاوكاو، كان عندي جوج كيسان غنضيفو كلهم في الجلجلان. كاوكاو. الحلاوة على حسب الذوق، انا مبغيتش نكثر الحلاوه. انا بغيت نكثر الحلاوه. حنا بدينا معاكم، راه مشى ليا المقطع الاول اللي مشى معايا المقطع الاول. اسكت، هي راه يرد معايا الهضرة على داك اللي بدينا فيه. بسم الله على بركة الله. مشى ليا ما لقيتوش، الدري ما كانش كيفيلمي. الله يشافي كل واحد يا ربي من هذا المرض من هذا البرد، الله يرحمنا يا ربي شي شتيوه. انا محمد. المهم، غنعاود نديرها مزيان ونرجع معاكم. ما يولوش هادو، انا غنضيف بيضة وحده، غير وحده. المهم، الزبدة هي راه زدت الزيت كما قلت لكم. بغيتو ديروا جوج كيسان من الحاجة ديروها ولا كاس. انا درت كاس ونص صاب السكر، ما بغيتش نكثر، درت كاس ونص. وهي هاد المقادير اللي درت كيهزو جوج كيسان سنيده وجوج كيسان زيت، ثم على حساب الكمية اللي بغيتو. اللي بغى يضيف غير نص ديال المارغرين كما قلت لكم وكاس سنيده وكاس زيت مزيانه. فيها ماما قولي ماما. ضعفوا المقادير. ماما انا كنحس بالزبده باقا بحال هكا. خدموا الزبدة مزيان. ماما انا بحب انا. المهم نعاود نديرها مزيان ونرجع معاكم. المهم هي ضفنا دابا البيضة، غنضيف دابا الجلجلان، غنعبر وحديكم معاه كتولي بحال الكريمة الزبدة. غنضيف المهم ها هو الكاس الاول ديال الجلجلان، كما قلت لكم غنضيف جوج ديال الجلجلان وجوج ديال كاوكاو. غنضيف كاوكاو حتى هو ونرجع معكم. غنضيفو كاوكاو بلاتي ماشي يدير لي ولدي يعمر لي الكاس، ما صدتش كيفاش نعمرو. انا ما نمشيش هنا ها هو كما قلت لكم ضفنا جوج ديال الكاوكاو وجوج ديال السمسم يعني الجلجلان. ولا اش كيقولوا المهم الزبدة اللي تخدم مزيان. هذا كاوكاو نتحلطو بحال مجموع. دابا غنضيف الدقيق على حسب الخليط. بلاتي بلاتي غنوقفو بلاتي. هانتو اياد راه باغي تا هو قال لك من هنا نخوي لكم الخميره. هانتو واش داير ليا، راه خويت جوج خمارات من 8 غرام، المهم جوج خمارات صافي. غير ريح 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 بعدا شي وليدات الله يخليهم ليها، راه برزتني بصراحة. هما الفرق كندير بوحدي يعني ما برزتني، ما عندهاش شي وليدات الله يرزقها ذرية صالحه يا ربي. المهم اخوتي غنجمع العجينة ونرجع معاكم. انا بعد ما شكلتها انتو راه رطبه، ها شتوها بعد ما جمعتها يا ربي باقا ما شكلتهاش عفوا. هانتو شتوها كي كتكون شتوها. المهم بغيتو تشكلوها شكل هلال، بغيتو تشكلوها بحال هكا نتوما عندكم الاختيار. المهم انا غنشكلها دابا شكل هلال، خليكم معايا. غنديرها بحال هكا شكل هلال، ها هي. المهم ها هي، وغندير في اللاطه ها هي. ديروا لها هكا كدورها بحال هكا، ها هكا ها بشوية، ها هي تكت. ها هي المهم جات رطبه بزاف. هانتو ورينا دير هما شكل هلال التليفون طبب نمسحو. المهم انا غنشكلها وانتم بغيتو ديروها تخلوها عاوتاني بحال هكا، نوريكم. ها انتو تخلوها تاني بحال هكا، تخليوها نتوما على حساب بغيتو ديروها بالمطبع ديروها. المهم غنكمل ونرجع معاكم هكا، وغنرجع نشكل بحال هكا، وهادو نتلاقاو في الشكل النهائي ان شاء الله. البنات هي هاد لاطا طابت، ها هي. المهم ها هي جات هذه راه حتى شرجت رطبه بزاف البنات. ها انتو غير بشوية عليها ما جات كتذوب في الفم. المهم دابا غنديرها في السكر glacé. ها هي لاطا اخرى عاوتاني، ها هي ولاطا باقا في الفران. ها هي الطاوه باقا في الفران وباقي واحد شوية، راه ما شاء الله خرجت كمية. المهم طلع هذه راه شتيها، هذه راه غير قصتها بصبعي وهي تفرتك. علاش؟ راه حتى رطبه بزاف. نديرها هانتو، ها هي البنات ما شاء الله راه جات كتذوب في الفم. هانتو ها هي شفتوا. المهم هنا غنديرها في السكر glacé. ها هي قهوة اخرى، واحدة اخرى، واحدة باقا في الفران. هادي اللي باقا في الفران قد هادي، وباقا واحد شوية اللي خرجت كمية لا باس بها صراحة، خرجت كمية زوين. المهم انا غنديرها في السكر glacé ونرجع معكم. ها انتم ما شاء الله، ها انتم راه خرجت لي كمية، وما نكذبش عليكم اخوتي مع جات كتذوب في الفم. راه تهرسوا ليا شي وحدين، وشي وحدين باقا ما كملتهمش في السكر glacé، وشي وحدين باقا ما كملتهمش في الطياب. مول الدار بنمشي للحمام، نمشي نجمع عليهم الحوايج. ها انتم المهم خرجت لي هذا التبصيل كبير، وهادو ها هما يا راه بغيت غير نوريكم بلا ما زعما نبقى ندير من هادو. ها زعما راه غير كنمسها. ها انتم هادي باقا ما دهنتها حتى هي تفرتكت. انا غنوريكم. ها غنشوف غير صبعي، ها غير كنحطها جات ما شاء الله خوتي، جات زوينة وكتخرج، راه كتخرج. ماشي نتوما على حسب بغيتو ديروا هاد المقادير اللي درت، بغيتو تنقصوا منهم على حسب نتوما زعما اللي بغيتو، ولكن جات ما شاء الله جات زوينة. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وشكرا لكم البنات، ودعموا هاد القناة الله يجازيكم بخير. وشكرا، الله يشافي كل مريض يا ربي، واللي عنده صحيحته الله يخليها ليه. وشكرا لكم البنات.